طلال البلوشي مدرب زاخو يقول قبل لا ارد اجد نادي زاخو وللعراق وعلى دور العراق يعني تحديدا، يقول خابرت فراس الخطيب، قلت له يابا شلون الدور العراقي؟ قال لي الدور العراقي زين ويخبل بس بي هكذا هكذا هكذا، وخاصة نادي زاخو. قال له مثلا نادي جماهيري ويحب الفوز وما يقبل على الخسارة، يعني بي صعوبة، يعني نادي هالقد تقبل بيه خير على خير، امن وامان وهكذا يعني. يقول بعد قلت انا لازم استشير واحد ثاني واخابره واتاكد منه. يقول خابرت نشأة اكرم وتاكدت منه. قلت له يا ابو علي السلام عليكم شلونك كابتن نشأت؟ يقول نشأت اكرم هسه حاليا محلل حتى لا يخون التعبير. قلت له كابتن نشأت شلون الدور العراقي والعراق تحديدا ونادي زاخو؟ يقول العراق قال لي صعوب ومو مثل ما انت تروح هسه بقطر.